الله. كمان كده يا سيدي، الله يفتح عليك. كمان كده زي ما قلت لك. الله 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 يا سلام. الله يا مولانا. امسك يا عمنا، خليك ماسك يا عمنا. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. اكبر يا سيدنا. الله يا سيدنا عليك يا جماعه. مولانا اكبر واكبر. حبيبي الله يحفظك. ابن النبي. الله يا سيدنا الشيخ محمود. يا مولانا. ابو اسم حلو حلو يا سيدنا. الله. نزل البتاع بقى. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا الله يا شيخنا. اكبر. حاج محمود. اشرف محمود عليك يا ام اشرف. ايه امور دي يا كلية عالية يا جامعة عالية. الله يا ابو صابر.
يفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. نعم يا مولانا. عليك يا شبير. عليك. ارفع قدرك يا سيدنا في الدنيا والاخره ان شاء الله يا مولانا. حبيبي العالم ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين. وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. محمود. الله الله. إن أحسنتم محمود. وعلى هذا الأداء الجميل. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة. وليتكبروا ما علوا تكبيرة لأنفسكم. وإذا سألتم فلها فإذا
اكبر. لا ما شاء الله. محمود ما شاء الله يا مولانا. مسحت كل اللي يجي هنا يا دولي. اللي يجي صح يا سيدي. ايوه يا عم مظبوط والله. يزعل والله معدين بحر جايين. خد راحتك يا سيدي. بحر اللي متر ونص. ما انا عارف. طب ما انا معدي وجاري راح. اهو وليدخلوا المسجد كما دخلوا عليك. الله يا عادل. عامل ايه؟ لعيب. والله يا سيدي يا اخي مش هتنور والله. إن أحسنتم عليك. يرفع الراس يا شيخ محمود. والله يا سيدي. باين واحد يا سيدي. إن أحسنتم الله يا مولانا. عليك نور والله يا شيخ محمود. الله بس يا وجه. وليدخلوا المسجد كما دخلوا
عذابك يوم تحصر عبادك يا رب. يا رب. إن هذا الله يا مولانا، ربنا يبشرك بكل خير يا رب. يا مصر جمال يا مصر، ايه الجمال ده يا سيدي؟ الله يا غالي، والله جميل يا سيدي. صبرت عليه وأنت صغير، أكرم الله وأباك اللذان رباك، ورحم الله الفقيدة على حوض النبي وأنت معهم في ليلة الإسراء. الله عليك. هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ربنا يهدينا ويهديك. الله اكبر. توكل على الله. ونعم القفلات يا عم الشيخ رضا، ونعم القفلات والله. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر ويجعلها مع الأبرار ويجعلها مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. الله نور والقرآن نور ونور سيدنا النبي نازل عليه من السماء يا شيخ محمود، نور على نور. الله وأما الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
خلاص جرب والله. سيدنا ورفعت حيك الله كمان مرة. قرآن 6 ونص و5 عليك عليك الله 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 يا سيدنا الله يا غالي عليك حاج محمود كيف يا شيخ حاج محمود